جابوا الجديد دخلوه في الكوليات. معروفة مردين بالذهب، حيت هنا العروسة يعني بنت بلادهم تعطيوها نص كيلو ولا كيلو ديال الذهب، الا ما شراو عليها ما تزوج بها. تعطيو البنات بلادهم قيمة، ماشي بحال البراني، ماشي بحال الاجنبية تيجيبوها تيشريو لها جوج دبيلجات وجوج طوينكات ويقولوا لها راه شرينا لك الذهب وعطيناك. راه هنا راه ما عندهمش الصداق، ما تعطيوش الصداق، تعطيو الذهب هو الصداق. شوفوا راه عرفتي ملي تكون في القاعة تتكون كل عام شرشره بالذهوبات. ولكن اش غنقول لكم، ولكن راه الصراحة عندهم الذهب واعر غزال، عندهم هادشي فن. ايوا راه بنات بلادهم اللي يستاهلوا، ماشي البراني. البراني تيبقى غير براني واخا يدير اللي دار. صباح الفل، صباح الياسمين، صباح الشتاء. كي دايرين خوتي خواتاتي؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كي دايرين؟ ما الصحة؟ اش تعاودوا؟ نتمنى تكونوا لاباس، اموركم مزيانه. صباحات شتيواني وخارجه، حيت راه خرجت نتمتع بهاد الشتاء غادي البيم. كما قلت لكم في الفيديو اللي سبق ما مشيتش للبيم، وراه بيم حدايا وبغيت نطول الطريق ونمشي نستمتع بهاد الجو. راه بقى غير شهر وخرج الشتاء، يعني ما بقى والو. تنردو الذكريات في هاد الساحة غير في شهر 12، يعني في ليلة راس العام جيت نتمرغ هنا في الثلج. دغيا طارت الوقت سبحان الله، والله دغيا تطير. تمتعوا بالحياة، حتى حاجة ما غيعوضها لكم والله. النهار اللي فاتكم والله ما تلقاو بحاله. ها شوفوا هنا فاش كنت، فاش جيت في الثلج خاوية. اليوم راه ما عمرش ما جلست فيها حتى شي واحد، كنت مع الشتا. الله شوفوا الجو كي داير في الساحة. هذاك حط هذيك الطوموبيل، هذاك اللي داير ال diamant دايرة زعما ما عرفتش واش اللي شرا بزاف يربح ولا ما نعرف. هنا القيصريات ندوزو منها ولا تندوز منها. شوف واش جابو شي جديد ولا لا. واخا كاينه الشتا، تفوجوا معايا شوية في الفيديو. حطينا هادشي ديال الحنة معروفين هاد الشي، راه ديما تنصوروا لكم في الفيديوهات. ها هاد الطارات اللي تيهزوا العريسات اللي كيحناو، هاد الخابيه، هاد القريبات. ها جابوا هادو الزوينين، هادشي اللي عاوتاني جابوه. ها كاين ما دابا غيدخل الفصل ديال العراسات. والحنانيه لاله والقلبهاني، يا سلام. هادي راه تيديروا هنا في الوسط، تيديروا فيه الحنة وهنا تيديروا فيه الشميعات. زوين. وهادي تيعمروها بالحلوه ولا بالفلوس ولا اللي عنده الذهب، داك اللويز عمرها به والله الرز تتشدها تتهرسها. زوين هادشي عندهم صراحة. الشتا تضرب ليا على وجهي، هادي الشتا ديال فصل الربيع، يا سلام. يا جمال يا جمال، نستمتع باللحظة. دروك يمشي فصل الشتاء ويجي السخونيه والحرارة ونقولوا يا ريت كون بقات الشتا. ايوا نتمتعوا بها من حدا باقا. ندخل لهاد القيصريات نشوف شنو فيهم، اش حاطين. الجليج لا نزلق نطيح. هاد الباقات جابوهم جدادين ديال العروسة، باقيين في بلاستيك. شوف هذا بياض، هذا شوف كاين اللي تيعجب هادشي مع دابا فصل الربيع جابوه هذا واعرين هاد الباقات. هادشي راه هنا راه تيتباع غير الدهز ديال العروسة، يعني الا بغاو يتقداو العروسة تيجيو لهاد القيصريات. فيها كلشي. شوفوا الفيطات في الباكيه، يعني هادو كاينين، هاد الفيطات هادو راه ديال الرجال، هادو وهادو ديال سميتو النساء. المهم تيتقداو كلشي من هنا. شوفوا جابوا هادو دايرين لهم هكا 2 4 6 6 في الباكيه. واو. شوفوها. حط هذا داير الاحمر مع الاحمر والخضر. اي راه ديما تنبغي نوريكم زعما الجديد البنات. ها باذنجان، وهنا باذنجان، وفي المنطقة الكردية تيقول ليه باعجان. حيت تيقول لي البنات علاش تقولي من تقولي باجان، تنقولوا الباذنجان. دايرة في الباذنجان مرقدينو، حتى انا مرقدينو ميبسينو، تلفوني ولا ديال. ها انتم حاطين الزعتر، النعناع، الشريحه، كركدي. ما عرفت. شوفوا هذا ما عرفتوش انا هذا، والله ما عرفتوش. المهم ما عرفتش شنو حتى تما، حتى شي عشبات بعض المرات. هذا راه النعناع المجفف الاحمر، تيكونش عندك في سميتو. الشتا تضرب لي على وجهي، هذه الشتا ديال فصل الربيع. يا سلام، اخ اخ، يا جمال يا جمال. نستمتع باللحظه. دروك يمشي فصل الشتاء ويجي السخونيه والحرارة ونقولوا يا ريت كون بقات الشتاء. ايوا نتمتعوا بها ما حدا باقا. ندخل هاد القيصريات نشوف شنو فيهم، اش حاطين. الجليج لا نزلك نطيح. هنا جابوا عاوتاني لبسات واعرين، داروا لهم شكيلات. شوف هاد الكحله كيديروا ليها من هنا، ماشي اليد هادي، اليد. ويلي شوف كيديروا اليد. تلبس وبقات شي مدليه عليا، دايرينها في الكحله في الاحمر. شوفوا دابا تبان لكم هكا، بغيت نبعد شوية باش تبان لكم. شتا هادي كاملة يد. حاط واعر هادشي. هذا راه تيكري، هذا تيكري في سميتو، راه داخل لي موديلات جداد. شوفوا هاد الموديل اللي جابو عاوتاني، شوف دايرين ليه ما عندوش غير واحد اليد، دايرين ليه هاد الفتحة من هنا. ها بلاتي نبعد باش يبان لكم كسيوات. ودايرين عاوتاني داك الموديل هكاك بحال la robe. واعرين واعرين هاد الموديل الصراحه. الكساوي تيصرعوهم، ما كذبوش على الله. شوف صرعوا الكسيوات عندهم، هذاك الشيء واعر. هذا حاط الغرس، جايب هادشي. شوفوا على هاد الوريدات، باقي هذا اللي تيقولوا لي سمي. شوف كل شجرة بحال ديال البلاستيك ولكن راه حقيقيين هادو، واعر. جاب الغرس بحال المحل، يلا حتى فيه كلشي. هادي فيه مرأة زوينين. ها بالنسبة اللي عنده شي جريدة يا ربي ولا شي بالكون، لاحظت فيه هاد الشيء واعرين. الكسويت الموديلات عاوتاني اخرين، هادو كلهم ديال الكرا. هادو اللي بغات تكري شي كسوه تجي لهنا كي كانت خطبه ولا عرس. شوف هادي كي دايرة لها، دايرة لها design هكا. المهم الخياطة عندهم فنه، ولكن راه ثقيله. قلتي اختي لا طيحي، ويلي جيت غنشوفك تطيحي ليا تماك تبقي. شوفوا عاوتاني هاد الموديل واقع لاصق فيها، هذا لاصق فيها البيديات ديالها بسميتو. موديلات اللي بغى العرا موجود واللي بغى السترة موجوده. ها شي فن. صراحة واعرين كسيوات. راه فيه تصورت في فيديو قديم يعني كسيوات، ولكن كل فصل تيديروا ليه موديل، فهمتوا؟ يعني فصل الشتاء بوحدو، فصل الخريف بوحدو، دابا فصل الربيع بوحدو، غيجي عاوتاني الصيف يديروا عاوتاني لي عاوتاني موديلات. شوفوا موديلات واعرين هانتوما، يعني التقليدي والعصري عندهم هادشي زوين. التوابات حتى هما عندهم زويونين. غنشوف وهادو بالنسبة للناس التقليديين والعصري. شوفوا هادي كيدير ليها الكتافها، ديري لها العقيق وداك الشيء ملبت هذا، ولكن راه كما قلت لكم راه ثقالات. بلاش نكحل شوية الله باش يبانوا، ها يبانوا لكم كسيوات. بعد الكسيوات ديري لهم 1500. شوفوا كي دايرين، غيتوبوا لصقوا لهم هاد السينتا بحال هكا، توب رقيق بديتي تبان في الاحمر والموف الكحل. دايرين واعرين اللوينات ديالهم زوين. هذا جاني بحال شي محل ديال المغرب. بلاتي والله سنت شوفوا، جاني بحال شي محل ديال اللي في المغرب معلقين تكشيطات. شفتوا ها الثوب ديالها واش كاين. مرحبا. المهم دايرين هنا كسيوات وشكيلات هذا، خاصة هاد الثوب هذا تيعطي منظر. كما قلت لكم دايرين هذوك بالريش تا هما معلقينهم. واعرين. البنات هادو اللي لبسوا في المسلسل ديال خلف، شفتوهم؟ هاد التكشيطات هما، هادو هما الحوايج اللي تيلبسوا في المسلسل، واعرين. كاين هادو خلاص التقليديين، حتى العصريين، وهادو تقليديين عندها واعرين. شوف عندها محل فيه هادشي تتكري. هانتوما شفتوا بحال دايرين هادو بحال شكل ديال التكشيطات. حيانا عليكم اولاد الهم، حيانا. غدا تقول لكم قولوا لنا ديال. كاينين عاوتاني دوك الشكيلات راهم. مرحبا بك، نصور لكم. Kırmızı da var var. بنت قالت لي ماشي مشكل غير صوريني. Lacivertli mi? واعرين واعرين. اصلا هي تتوري شي بنات هنا بكري. شوفوا هادي واعرين بزاف صراحه. نقرب لكم الكاميرا شوفوا هاد. Bak bu daha koyu, bu daha açık renk. هاد البنات الا وانني عارفه شنو غندير نهار نشوف ما بقى فيها ما يدار ولا ما بقاتش، يعني الحالة الزوجية ديالي دايره، غنرجع لبلادي وبطبيعة الحال غنبدا من الصفر. راه حتى واحد ما غيجي يمد لك يد المساعده، فهمتوا؟ ماشي شي واحد يجي يكتب لك تعالى ايوا سيري رجعي لبلادك، تطلقي ورجعي لبلادك، كأن بلادي حاطه ليا الملايين مستفين. راه حتى واحد ما تيهرب من دار العرس، فهمتوا؟ ويلي تنهضر والسيد حاضيني تيشعل عليا البوله ديال الطوموبيل، وقفه لي حدا الطوموبيل ديالو. يا ويلي شوفوا معايا هانتوما، وقفت ليه تمايا هو كاين في الطوموبيل وما بغاش زعما يكلاكسوني عليا، هو يخليني واقفة نهضر براحتي. يلا نمشيو، كان راه قربت البيت. حتى انا تندير شي فايل لا تنقطع ال chantier. تيقوني البنات ما نقدرش نكتب انا بحال هذاك التعليق وما نقدرش نقول لكم طلقوا. شوفوا اخر حاجة تخرج من فمي هي كلمة الطلاق. بالعكس وجه الحياة كما كانت زوينة ولا خايبة حنا لها بالمرصاد. انا تنقطع هاد الشارع ندخل به، شوف واش فيه شي حاجة. قول لي شحال راه قطعت مسافة باش نجي لهنا. قربت، انا وصلت، انا وصلت، انا وصلت. بلاتي نوقف نتحرك بالنفس. الله، هذيك الشعرية ديال الموتلو فين كاين؟ ها بغيتي ديك الرقيقة شريتها بالحليب؟ ها لا ما كايناش. كاينه، لقيتها. هاد الشعرية ديال الموتلو واعرة البنات، لا للصفا ولا الحريره ولا ديروها شوربة ولا اي حاجة ولا بالحليب تجي واعرة، ما تتعجن ما والو، وبنينه. المذاق ديالها هو اللي بنين. راه كاينه بزاف les marques. راه تنبغي نصور لكم هكا منتوجات، ولكن راه تيضربوا ليا فيديو حيت ما تنعرفش الشركة اللي منعها من التصوير، فهمتوني؟ راه نحاول. هنا العصيرات هما راه جميع انواع العصير تلقاو عندهم. وهنا هادشي ديال les snacks، ما عندي علاقة بكم. Bye bye. الحليب خاصني الحليب، ناخذ الحليب. شوفوا ناخذ اي حليب حيت دابا ما فيا ما يمشي حتى اليوزبير فاش كاين الحليب اللي تناخذ زوين. شوفوا الدجاج شحال داروا ليه الثمن، 125. زيدوا فيه، هما يموتوا على دانون المسوس. ها يبقاو يقراو ويعاودوا باش ياخذوا واحد دانون المسوس، تياكلوه بزاف عندهم هما شي حاجة ما عرفتش. المهم دانون مسوس خاصو يكون حاضر في السفرة ديال التركيين، هو وال peynir يعني الجبن. شوفوا البنات الطحال اللي تندي، هاتي راه داير 120، ها 120 ليرة، زادوا فيه بزاف. غاديين زام زام، ما عرفتين غاديين معاهم بهاد زام. الله هاد فين بغاو يوصلوها. وهنا الخبز، انا الطحين ما نهزوش من هنا ونديه، خليه حتى نمشي لهداك بيم الاخر ونشري. شوفوا هذا راه هاد العصيرات تيشريوهم هما، تيديهم ديال التفاح، راه الشاي هذا بحال الشكل ديال الشاي، ولكن انا اللي بغا يديرو سخون ولا بارد. كاين في التفاح والليمون. دوك نقول شي حاجة ماشي ديال ها التفاح والليمون البنات. واه هو ال fraise، كاين حتى تاع ال fraise، ها هو تيدو تيديرو بحال هكا تيشربوه. شوفوا ها الباكيت دايرين ليه 13 ليرة، وهذاك الصغير شوية يعني moyen داير 15 ليرة، وهذاك اللي شوية كبير الباكيت 25 ليرة. شوفوا زعما راه كبير، عرفتي ما عرفتش والله صافي. شوف بزاف، هانتوما 25 ليرة 12 ليرة. انا خدت شي حاجة ونمشي بحالاتي. بان ليا النهار بحال الا بدا تيظلم بالشتا ورجع البرد، الشتا طلع، هذيك الضبابه كحلة طلعت، يعني طلعت الشتا مجهده. نرجع بحالاتي، باقي ما شداتني، باقي نيت مطولة، ولكن غير نرجع ما بقى ندور. الله يجعل البركة. يعني شوية كلشي تيهرب من الشتا. ها هنا راه تيكون عامر الكراسة خاوية، اللي عنده شي محل دخل السلعة لداخل وبقى حل وتيتسنى. ها اللوز ولا تيشد بلاصة كبير البنان واناناس، ما عرفت شحال داير ال fraise، حتى هذاك اللوز وال fraise. اللي عنده شي شجرة مسكينه كاع قزبها وجابها يبيعها في هذا. هاي نشوف غير شنو كاين، ما حاطينش، ما تعجبونيش هادو، ما تحطوش الاثمنه، تيديروا الاثمنه اللي بغاو. شوفوا هما راه ما تحترموش هذا الخط، انا راه ديما تندوز من هذا الخط ديال، ها انتم راه ما يوقفوا لياش، ها انتم نجري. رجعت للدار تنقد هذا راه حيت عرقت، عرفتي واخا هكاك راه الحال سخون، ماشي بارد، صافي دخلت السخونيه ليها على الارض وخليت هذا باش ما نمرضش، حيت راه باقا بغيت نخرج من تعليقي ما كاينش اللي يشدني انا، عرفتي كون طلقوني انا كون راه فت ميريكان بالمشيه. وراه عرفتي ملي تنخرج ما تنعقلش فين جات الدار ديالي كاع، ما كاينش، غير تمشي تنبقى نتمشى، فاش نبغي نرجع تنقول واه حتى انا تمشيتو ما ساعة ما ساعتين ما عرفت فين كنت غادية. المهم خديت هاد الشعرية ديال موتلو، هادي راه واعرة البنات، شهيت الحليب، شهيت الشعرية بالحليب، شهيت الشعرية بالحليب وعليها واحد شوية زيت العود ولا الزبدة، يا سلام، اي حاجة تشهيتها تناكلها. المهم تشهيت الشعرية بالحليب، كاينه محمصه كاينه لسان الطير، ولكن هادي تتعجبني. بالنسبة لتشهات السفه وما كاينش البديل البنات، ديروا هادي ديال موتلو راه رقيقه وزوينه، تدار حتى الشوربة. حتى ندرك لكم البنات ديال الشركة اللي ضربوا لي الفيديو. خديت هاد الياغورت واعر، هاد دانون واعر البنات، جربتو، كاين في ال fraise اللي تيعجبها ال fraise راه كاين، والخوخ هذا راه ديال الخوخ واعر، المذاق ديالو بحال ديال المغرب، اي حاجة دقتها وجباتني وتتجيني بحال المذاق ديال المغرب راه تنشاركها معكم. خذوه هادي 57 57 راه كاين في بيم، وكاين اللي بال fraise والتوت. وخديت هاد الكازوز تشهيتها شي حاجة باردة وحلوه، قلت ما تليتش شربتها من واحد المحل داير ثلاجه تماك، ما تليتش شربتها. شفت كوميره والحليب. بالنسبة للطحين 5 كيلو ما غاديش نهزهم ونبقى ندور بهم حتى هما تقالين عليا، قلت خلي تنكون جاية ولا حتى شي نهارات ونمشي لهاد بيم اللي حدايا بينه وبينه 5 دقائق ونجيبو، ولكن باش نهزهم من تماك لهنا بزاف. المهم ما عليناش، نجرب معكم هاد الدانون، راه فايت ليا كليتو غنوريكم كيفاش الشكل ديالو. عرفتو راه بحال اللي تاكلوا دانون ديال المغرب والله البنات. راه حليت وتكليت واحد جوج عواشق، ما نكذبش عليكم، عاد شوفوا الشكل ديالو كي تيجي. ها فيه طريفات ديال المشماش، ولكن راه يعني المذاق ديالو ديال المغرب. ما شهيتكمش فيه، خذوها البنات، راه تلقاه موجود في البيت. تتحسوا بهذوك الطريفات ديال المشماش اللي تاكلوهم. يا سلام يا سلام. وفيه فيه فيه نيت، واخا غالي ماشي مشكل، راه تدوري تتصيبي زام تيدور معاك زام. زعما البنات اللي في المغرب اللي ما غاديش تعرفوه هي الزيادة. الدور هكا يقول لك زام، الدور هكا يقول لك زام. ولكن اش غنديروا معاهم احنا؟ شوف هاد ولاد الهم، هاد الاتراك، حنا عايشين معاهم، واخا تيقتلوني بالضحك. عالم عالم، هما عالم، ماشي مشكل، احنا غاديين معاهم، انا معاهم حتى لاخر لحظة. شوفوا عيشوا الحياة البنات. شكرا لكم البنات، شكرا لكم الخوت، شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، على التعليقات الحلوات اللي بحال العسل. شكرا، الله يكبر بكم. شكرا على الدعوات ديالكم تنتوما من القلب الخالص. داكشي اللي تتمناو ليا تنتمناه لكم، الدعوات اللي تعطوني زوينين وكلشي تنتمناه لكم. اي واحد تتمنى تنجح، ولا اي واحد تيتمنى ينجح، شي واحد بغى يخدم، شي واحد بات تولد ولا بات تزوج، ولا الله يكمل عليكم بالخير. وتنتمنى لكم كلها هي حاجة زوينة في الحياة تعيشوها. شوفوا خليو عليكم الحوايج الخايبين، راه كثير. شوفوا راه ما كاين ما اكثر من الحاجة الخايبة. شوفوا الفوق والحاجة الزوينة لتحت. خليونا نطلعوا شوية ال moral ونطلعوا الحوايج الزوينين الفوق. اما راه والله الا جينا نشوفوا من واحد الزاوية راه تقولي لا اله الا الله، ولكن الحمد لله تكون الصحة. شوفوا اخيب خيانة في الحياة، ماشي حيت خانك الراجل ولا خانتك صاحبتك ولا خانتك عائلتك، ولا اكبر خيانة في الحياة هي خيانة الصحة. الا خانتك صحتك صافي، ما بقى ما تقولي حتى حاجة. خليكم قويين ودعيو الله سبحانه وتعالى يعطينا ديما الصحة والقوه باش نستمروا في الحياة. اما الرزق راه ديال الله، والحياة ديال الله، كلشي ديال الله. ما تكونوش يعني تقولوا ولا وهلا، ما تبقاوش تقولوا هكاك. راه كنا مسلوطين وكنا تنتمناو الفلوس يكونوا كثارين. شوف رش، ولكن الحمد لله على كل حال. كما قلت لكم اكبر خيانة في الحياة هي خيانة الصحة. راه اللي خانك غير الماء والشطابه، شتي كون كان فيه خير كون راه دارو غير في راسو، ولكن اللي ما فيه خير دفع يلا الماء والشطابه. خلي لي غير صحتي والله، ووالديا سبحانه وتعالى هما اللي كل شيء، اما الباقي دفع. راجلي البارح رجع بالليل، نقول لكم رجع بالليل. اوا شوفوا راه اي حد المهم تتكون هذيك المناقشة. شوفوا راه بطبيعة الحال ملي تيفكر الانسان تيرجع تيقول ها انا غادي نمشي ندير واحد الحاجة ونخسر فيها وندير فيها، ولكن راه ما نديش. المهم من هنا لقدام يكون خير. تهلاو ليا في راسكم، وشكرا شكرا.